الطابو ديال الحجرة ديال الطاوس ولا ديال الكت، ودار هاد البوماده ديال ايطاليا. هاكي انا 50 درهم. انا سمعوا، شفتوا السنجابي اللي عنده الخلول العصبي عند صاحبه، بني عمو، بنتو، جارو، اختو، هو براسو، شيخو، عنده بومزوي ضعيف رقيق، السرة كتفتح، جوج عشبات، الزنجبيل والعسل ديال الغموش، معلقه، خلطها مع الماء، شربها في الصباح القهوه، دومها لمدة ديال 12 يوم. الا يبقى عندك بومزوي من الله. اللي عنده البروستات، كينوض بالليل كيبول بزاف، ما كيشدش الوضوء، يشرب معلقه في الصباح، معلقه في النهار، مرة في الصباح، مرة بالليل، معلقه في كاس ديال الماء، خلط مزيان وشرب. انا بسم الله، هانتي وحيده منا وحيده منا. انا بسم الله الشريفه، والله يجعل ربي شافيك يا رب. تمام، زين، شحال؟ انا بسم الله، شرب لي هذه على جوج. انا هذا الزنجبيل العسل ديال الدموع، هذا الا تعرفوا شي واحد عنده البوله مريضه ياكلو، شي واحد عنده البروستات ياكلو، شي واحد ينوض بالليل بزاف ما يشوفش الوضوء ياكلو، شي واحد الظهر ديالو في ضرو ياكلو، شي واحد عنده القولون العصبي. نديرو vlog ان شاء الله، كلمة بسيطة نديرو vlog بسيطة، نديرو vlog. لا ما يصلحوش، يصلحوا. العصبي قال لي راني استعملت هذا وخص ربي وصلته. قال لي اعطيني النوع الزنجبيل. هذا راه الزنجبيل، والزنجبيل والعسل، الزنجبيل مذكور في القران والعسل مذكور في القران. معلقه مع كاس ديال الماء وشرب. الا يبقى عندك برد النبوله، برد الكلاوي، ولا الله كدير 50 درهم.